Find the solution set of 3x plus 4y equals 24. دي كده two equations of first degree. 3x plus 24 plus 4y sorry plus 4y equals 24. دي كده equation 1. والايكويشن الثانيه x minus 2y equals negative 2. دي كده equation 2. كده ممكن نكنسل الاكس بس نعمل اللي هو second equation multiplied by negative 3. عملت لها multiply by negative 3 تبقى negative 3x. negative 2 times negative 3 تبقى positive 6y. negative 2 times negative 3 equals 6. دي كده equation 3. and add 1 and 3. يعني اعمل adding ال 1 و 3. 3x plus negative 3x ب 0. 4y plus 6y يعني 10y. 24 plus 6 equals 30. So y هتبقى equals 30 divided 10 يعني 3. دي كده الواي بس انا محتاج اجيب الاكس. ممكن نعوض يا اما 1 يا اما 3 او 2 اي واحده فيهم يعني بس 1 اسهل واحده. يبقى 3x plus 4 times 3 لان اشيل y احط 3 equals 24. يبقى 3x plus 12 equals 24. يبقى 3x equal 24 minus 12 يعني 12. يبقى x plus 12 divided 3 يعني 4. يبقى solution set هتبقى 4 3. دايما اكتب الاكس الاول واوعى تنسى ان انت تحط اوردر بيرز. تمام. في بقى نفس المساله تقريبا بس دي نفس المساله اصلا. لا ما كانش قصدي دي. ثانيه واحده. انا قصدي دي. هنا بيقول لي solve it. طبعا هنا عايزها graphically and algebraically. graphically قصدي algebraically ودينا عرفناها وممكن تعملها كمان بالسبستيوتنج. بس انا عايزها graphically يا جماعه. هي y equals x plus 4 بنعمل لها تيبل لوحدها. y equals x plus 4. ركز معايا. نحط x y. هنا الاكس والواي بتحطها من دماغك انت. x 0 1 2 او 1 2 3 5 6 7 اي حاجه. بس الاغلب بتاخد نمبر صغيره. حط مكان x 0 0 plus 4 يبقى هنا الواي ب 4. حط الاكس ب 1 1 plus 4 يبقى 5. حط الاكس ب 2 2 plus 4 يبقى 6. بعد كده بترسم x axis و y axis كده مثلا. بعد كده تبتدي تحط البوينتس بتاعتك. فسي هنا 1 2 3 4 5 negative 1 negative 2 negative 3 and so on. فوق هنا 1 2 3 4 5 6 and so on. وطبعا تحت برضه نيجاتيف 1 وهكذا. ده طبعا اكس اكسس وده واي اكسس. 0 4 ده المكان بتاعها. 1 5 2 6 طبعا بيعملوا ستريت لاين فانت بترسم الستريت لاين بتاعك طبعا بالمسطره وتطوله شويتين. تاني مساله بيقول لك x plus y equals 4. انا افضل ان انا اخلي الواي لوحدها يعني y هتبقى equals 4 minus x. 4 minus x يبقى تعمل لها تيبل برضه لوحدها. يبقى هنا نحط x وبعدين y. حط الواي الاكس بتاعتك ادي 0 1 2. 4 minus 0 يعني 4. 4 minus 1 3. 4 minus 2 equals 2. برضه 0 4 1 3 وبعدين 2 2 وبعدين ترسم straight line. The point of intersection المكان اللي هم التو straight line اتقابلوا فيه هو ده السوليوشن سيت. فالسوليوشن سيت عندي هنا هيبقى 0 and 4. 0 و4 هو ده المكان. وافتكر الرسمه كويس عشان انا متاكد ان انتوا كتير منكم نسيها. يا رب ما تجيش في الامتحان بس لو جت هي عندك يعني هي عليك. ما حدش يقدر يقول انها ملغيه او اي حاجه. مفيش حاجه ملغيه اصلا. تمام. برضو خد بالك معايا من المسألتين اللي جايين دولت. المسألتين اللي جايين دول ناس منكم اللي هم 8 و9 بتلخبطوا فيهم. اللي هي دي مثلا. ده كده اللي هي one of them of second degree والثانيه of first degree او الاولى في first والثانيه في second. y minus x equals 3 دي كده first equation. انا بحاول اسميهم كده افضل. والثاني equation x power 2 minus 2x plus 3y equals 15 دي كده equation 2. فانا من الايكويشن الاولانيه ممكن نخلي الواي لوحدها تبقى y equals 3 plus x.
and then we substitute y، يعني نشيل y نحط مكانها 3 plus x في 2 طبعا. يعني تبقى المسألة هتبقى x باور 2 minus 2x plus 3y، يبقى 3 افتح براكت لأن بنعمل تايمز، اوعى تنسى انك تفتح براكت. 3 times 3 plus x equals 15. بعد كده بنعمل simplifying الحاجات اللي ينفع تعمل بلس أو ماينس أو كده، يبقى x باور 2 minus 2x plus 3 times 3 equals 9 plus 3 times x يعني 3x equals 15، أو ممكن نقول minus 15 بالمرة equals 0. x باور 2 مفيش حاجة تتجمع معاها فتنزل زي ما هي. نعمل simplifying يعني negative 2x plus 3x، يعني بعمل negative 2 plus 3 يبقى positive x. 9 plus negative 15 تبقى negative 6 equals 0. We can factorize it، ممكن نعمل لها factorizing. لما اجي اعمل factorizing تبقى x باور 2 تبقى x و x. 6 طبعا 3 times 2 وده positive وده negative، وممكن برضه تعملها بالكالكوليتر. يبقى كده معاك x plus 3 equals 0 or x minus 2 equals 0. من هنا كده x equals negative 3 ومن هنا x equals 2. We can substitute n 3 عشان لازم تطلع الواي. طبعا المسائل دي كلها لازم يكون معاك واي ومعاك x، لازم يكون معاك الاثنين. يبقى هنا 3 plus negative 3 3 plus negative 3 هيبقى equal 0، وهنا y تبقى equal 3 plus 2 يعني 5. يبقى كده السوليوشن سيت عندك هتبقى negative 3 و 0 وبعدين 2 و 5. اوعى تنسى الواي الاكس الاول وبعدين واي. تمام. في برضه مسألة اللي هي اللي بعديها على طول، برضه أنا شايف إن هي مسألة عايزك تراجعها الأول قبل حتى ما تحل امتحانات ولا حاجة، يعني عشان تعرف تحل. هنا برضه بيقول لي x plus y equals 7 و x power 2 plus y power 2 equals 25. هنحل نكتب كده x plus y equals 7 دي كده first equation، و second equation x power 2 plus y power 2 equals 25 دي كده second equation. x plus y equals 7 يبقى كده x equals يبقى 7 minus y دي كده equation 3. نشيل هنا x ونحط مكانها 7 minus y فتبقى 7 minus y power 2 plus y power 2 equals 25. هنفك ده first power 2 يعني 49. First time second time 2 7 time negative y time 2 تبقى negative 14y. وبعدين second power 2 اللي هو y power 2 وبعدين plus y power 2 تاني تبقى equals 25. ممكن بقى هنا y power 2 plus y power 2 يعني تبقى 2y power 2 minus 14y plus 49. بس 25 هنا نجيبها من الرايت هاند سايد للليفت هاند سايد بالنيجاتيف يبقى minus 25 equals ايه؟ 0. يبقى 2y power 2 minus 14y و 49 minus 25 minus 5 4 و 4 minus 2 تبقى 2 وهنا plus equals 0. ممكن نعمل الايكويشن كلها divided by 2 يبقى y power 2 minus 7y plus 12 equals 0. We can factorize it. يبقى هنا y 12 نيجاتيف البوزيتيف هنا يبقى نيجاتيف ونيجاتيف 3 تايم 4. طبعا ده كله ممكن تعمله يعني اللي هي الفاكتورايزنج ده you can do it in your calculator. يبقى هنا y minus 3 equals 0 يعني y equals 3 وهنا y equals 4. نعوض بقى عشان نجيب الاكس. يبقى هنا x equals نعوض هنا في نمبر 3 x equals 7 minus y يعني 7 minus 3 يعني 4 وهنا 7 minus 4 يعني 3. يبقى انا كده we have two solution اللي هي تبقى 3 و4 و4 و3. x ب 4 و y ب 3 x ب 3 و y ب 4. وده كده يعني عايزك تركز فيه شويه لان الدرس ده بيحصل فيه شويه لخبطه. بعد كده حاجه مهمه جدا وسهله جدا والمفروض ان حضرتك تكون عارفها كويس قوي لان هو سؤالها المفروض ان هو يكون مضمون في الامتحان اللي هو general formula اللي هو هنا بيقول لي مثلا 3x power 2 equals 5x minus 1. طبعا مبدئيا كده
لازم يكون كلهم في الليفت هاند سايد، فبالتالي دي محتاجه تتظبط الاول. يعني يبقى 3x باور 2، 5x دي بوزيتيف تروح هناك تبقى نيجاتيف، 3x باور 2 minus 5x plus 1 equals 0. كده ال A ب 3، B نيجاتيف 5، وبعدين C equals 1. الرول عندك بتقول، ويا رب ما تنساهاش ابدا، مش يا رب، لازم تفتكرها كويس ان شاء الله طبعا يا رب كل حاجه، بس قصدي يعني ان انت لازم you must know it يعني. يبقى نيجاتيف b positive or negative b root b باور 2 minus 4ac over 2a. 2a اللي هي 2 times a يعني 2 times 3 في مسألتنا دي. نيجاتيف b نيجاتيف نيجاتيف 5 يعني 5 positive or negative root b باور 2 اللي هي نيجاتيف 5 باور 2. لو هتعملها نيجاتيف لازم تحطها في براكت اوعى تنسى. minus 4 times 3 times 1 اللي هي 4 times a times c over 2a اللي هي 2 times 3 تبقى equals 5 positive or negative root. هنا يبقى 25 minus 12 يعني 13 over 6. وبعد كده بتعملها مرة بلس ومرة ماينس وبتطلع الإجابة. بس خد بالك إن هو قال approximate to nearest to decimal place، يعني معناها إن أنا محتاج إنها تكون في تفتكر اسمه simplifying يعني الإجابة بتاعتك هتطلع 0.232 مش عارف إيه، قال لك 2 بس يبقى 0.23 أو 23، والإجابة الثانية 1.43. يعني عايز 2 بس بعد الديسيمال بوينت. المسألة دي مهمة. في مسألة تانية برضو أكيد أنتوا ممكن أو في الأغلب يعني أنتوا ممكن تكونوا نسيتوها، اللي هي نفس المسألة بس جراف. لو قال لك اعمل لها جراف زي دي كده، بيقول لي هنا graph the function أو draw graphical representation of the function f of x equals x power 2 minus 2x. You have to move to get table. طبعا التيبل ده برضو أنت ممكن تعمله بالكالكوليتور بتاعتك. هتبقى معاك هنا x وهنا y، تكتب الكالكوليتور، بتكتب على الكالكوليتور بتاعتك مود تيبل وتكتب عليها الحكايه دي. واقول لك start with، هتعمل start with -1 والend with 3، يعني يبقى او ممكن لو انت بقى يعني شاطر ممكن تعوض بالارقام دي عندك، يعني تعوض ب-1 وب0 وب1 و2 و3. هتلاقي الكالكوليتور هيطلع لك الاجابات على طول. 1 minus 2 يبقى انا -1، 0 هيبقى 0، 1 هيبقى -1 برضه، 2 4 minus 2 باور 2 and 4 minus 8 4 2 4 برضه تبقى 0، 3 يبقى 9 minus 6 يعني -3. دي هتبقى -3 على فكرة. دي 3 ودي 3. صح كده. طيب راسم ايوه أول واحدة تبقى 3 مش نيجاتيف 3. ايوه نيجاتيف 1 ونيجاتيف معاها كام؟ أول واحدة 3. ايوه ما انا قلت 3 ما انا عدلتها. ماشي. انت عملتها كالكوليتور يعني؟ اه. هو ده كده الصح بتاعها. بعد كده تروح ترسمها على الجراف -1 و 3 -1 1 2 3 -1 و 3 مكانها هنا 0 0 اهو 1 و-1 دي 1 مثلا ودي -1 اهي 2 0 هنا مثلا 3 و 3 هنا. ده بيطلع كيرف زي كده. solution set هيبقى هو الانترسكشن مع اكس اكسس. انترسكشن مع اكس اكسس هنا اللي هو 0 2، فيبقى solution set عندك 0 2. دي طريقه حلها. طب لو طلع اصلا ما قابلش الاكس اكسس خالص يبقى solution set فاي. خلاص. في حكايه كده كانت من الترم الاول اللي هو ال1 و-1 اللي هو دي كده اسمها vertex of the curve، عشان لو سالك فيها vertex of curve تبقى هي البوينت اللي عندها الكيرف بيتغير 1 و-1. بيطلب منك كمان equation of axis of symmetry. equation of axis of symmetry اللي هي x equals 1. بعد كده بيطلب منك يا اما minimum او maximum.
دوت يبقى المينيمم او الماكسيمم عندك اللي هو المفروض نيجاتيف 1 او اللي هو الواي اللي بتبقى ظاهره. بعد كده عندك بقى في مسائل انا عايز اعمل منها كام مساله كده. يعني مثلا مساله زي دي. بص كده بيقول لي the difference between two numbers is 5 and the product is 36. Find the two numbers. Difference between two numbers يبقى الأول كده let numbers يبقى x and y. Let the numbers x and y. Difference between them is 5 يبقى x minus y equals 5. Their product is 36 يبقى x y equals 36. دي كده equation 1 ودي كده equation 2. من هنا بقى يعني بتحاول تخلي x لوحدها عشان نعمل substituting يبقى x equal او الواي طبعا x equals 5 plus y دي 3 حط مكان x 5 plus y يبقى 5 plus y times y equals 36 5 times y يبقى 5y plus y times y يعني y power 2 equals 36 تظبط الحكايه دي يعني y power 2 plus 5y minus 36 equals 0 ممكن تفتح براكتين يبقى y 9 times 4 وهنا بوزيتيف وهنا نيجاتيف يبقى y plus 9 equals 0 يعني y بنيجاتيف 9 وهنا y ب 4 نروح نعوض في 3 x equals 5 plus negative 9 يبقى هنا negative 4 وهنا 5 plus 4 يعني 9 يبقى the numbers are negative 4 and negative 9 or 9 and 4 الا في حاله واحده خد بالك من مسائل الستوري دي ممكن مثلا حاجه بسيطه قوي يجي يقول لك ايه find the positive numbers يكون هو شارط عليك اصلا من الاصل ان هم يكونوا بوزيتيف انما لو مش شارط عليك انت من حقك تعمل اي حاجه خلاص. في مساله برضو كمان يعني هي ممكن نسميها ابلكيشن مثلا او ستوري اللي هي نمبر 16 بيقول لي المساله دي كانت مشهوره قوي موجوده في كتاب المدرسه وكانت جت كتير في الامتحانات قبل كده يعني A rectangle whose length exceeds width by 4 length exceeds width by 4 سنتيمتر يعني كده اللينث اكتر من width 4 احنا نعتبر ان اللينث ده باكس والويدث y يبقى let length x والويدث y بيقول لك exceeds ب 4 يعني اكتر منه ب 4 يبقى كده ممكن تقول ان x minus y equals 4 دي equation 1 البارامتر ده ريكتانجل على فكره مش تراينجل ريكتانجل البارامتر بتاع الريكتانجل هنا 28 معنى كده length plus width time 2 equals 28 منها ممكن نقول ان x plus y equals نعمل 28 divided 2 equals 14 دي كده equation 1 ودي equation 2 by adding them x plus x يبقى 2x negative y plus y هتتكنسل انا عملت omitting على طول 4 plus 14 equals 18 so that x equals 18 divided 2 so that x equals 9 we can substitute n2 we replace x with 9 so 9 plus y equals 14 so that y equals 14 minus 9 y equals 5 now we get length and width length equals 9 centimeter and width equals 5 centimeter. Don't forget that he asks you to get the area so that the area of rectangle equals length times width equals 9 times 5 equals 45 centimeters squared. Okay, it's very easy, but you have to pay attention and read it carefully, please. Okay. I think I can share it for you. Some questions on probability. Number 17. كده بس الصورة ظاهرة عندكم الأول؟ شباب. Number 17. A bag contains 20 identical cards numbered from
1 to 20. A card is randomly drawn. Find the probability that the number is divisible by 5. دي أسئلة رابعة ابتدائي كده يعني. Numbers من 1 ل 20. مين النمبرز اللي divisible by 5؟ معانا 5, 10, 15, and 20. So they are 4 numbers. So that the probability will be 4 over 20. But put it in simplest form, 1 over 5. ماشي؟ Both 5 or 7. خد بالك بس من الفرق بين or و and. لو قال or يبقى ناخد الاثنين. لما يبقوا 5 و10 و15 و20 والحاجات اللي خاصه بال7 هتبقى 7 و14. كام نمبر دول كلهم نعدهم كده 1 2 3 4 5 6 يبقى 6 over 20 divided to 3 divided to 10 تبقى 3 over 10. طيب نمبر 18 بقى و19 نمبر 18 و20 دي كده على الرولز بتاعت السنه دي بقى اكتر. يعني مثلا هنا بيقول لك ايه A and B are two events from sample space of random experiment and probability of A 0.5 و A union B 0.9 probability of B equals X. Then find X if A and B are mutually exclusive. If they are mutually exclusive then probability of A intersect B equals 0. طيب هو اصلا الرول بتاعت اليونيون في حاله ان هم mutually exclusive the probability of A union B equals probability of A plus probability of B. طيب اليونيون عندي مين 0.9 طب والايه 0.5 طب البي ما اعرفهاش دي اكس ممكن تعملها ايكويشن يبقى 0.9 minus 0.5 يعني اكس هنا تبقى 0.4. Number 19, a box contains 20 symmetrical balls, 8 red, 7 white, and the rest is green. الباقي green يعني الباقي ده 5 يعني انت عندك 5 green. عايز probability of getting red. عندك كام واحدة red؟ عندي 8 يبقى 8 over 20 وبعدين simplify it 8 over 20 divided 4 يبقى 2 over 5. White or green الوايت عندي 7 والجرين 5 يبقى 12 over 20. Not white شيل الوايت واعمل الباقي اللي هي تبقى 13 over 20. بس دي طبعا محتاجه تعمل في simplest form divided 4 باين برضه divided 4 تمام. Number 20 مديني probability of A و probability of B and intersection وطالب probability of A union B. Probability of A union B تبقى equals probability of A plus probability of B minus probability of A intersect B. يعني يبقى 0.6 plus 0.3 minus 0.2 تبقى 0.7. طب هو طالب هنا difference A difference B ليها رول برضو probability of A difference B تبقى equals probability of A minus probability of A intersect B. probability of A اللي هي 0.6 minus intersection اللي هو 0.2 تبقى الإجابة 0.4. افتكر برضو معايا إن ال A داش لو هو طالبها منك تبقى 1 minus ال A وبرضو ال B داش 1 minus B. يعني لو أنا طلب ال A داش تبقى 1 minus 0.6 اللي هي 0.4. كنا خالين واحدة شبهها من شوية في تشوز. الدروينج دوت لسه شارحينه دلوقتي. هنقول دي بس هنقول الايكويشن اللي فيها بيقول لي two acute angles in right angle triangle. The difference between them is 40. Find the measure of each angle. طب let the angles x y difference between them يبقى x minus y equals 40. دي equation 1. طب فين equation 2؟ مش هما two acute angle دول in right angle triangle right وسي ان دي x ودي y. طبعا كده يبقى السم بتاع x و y لازم يكون ب 90. ليه؟ عشان هو طبعا رايت انجل تراينجل يعني السم بتاعهم كلهم 180 ومعاك دي 90 اصلا فلازم يكون x بلس y دول السم بتاعهم بكام؟ 90. You can solve it بقى بالاوميتنج يعني ده يكنسل مع ده يعني 2x equals 130 يبقى x بس 130 divided 2 يبقى 65 نروح نعوض مثلا في 2 يبقى 65 plus y equals 90 يبقى y تبقى 90 minus 65 تقريبا تبقى 25. But the two angles are 65 and 25. اللي بعديها مش هحلها بس اقول لك الحته الاولانيه اللي فيها اللي هو you have to simplify it at first يعني لازم ندخل هنا x مع x تبقى x power 2 x times 2 تبقى 2x equals 1 يعني معنى كده ان x power 2 plus 2x minus 1 equals 0 كده a ب 1 b ب 2 و c بنيجاتيف 1.
بعد كده you can do it by using general formula اللي هي negative b positive or negative root وهكذا. المسألة دي هحلها لأن لسه ما جاش عليها ولا واحدة دلوقتي خالص. وخدوا بالكم إن أنتوا ساعات بتتلخبطوا فيها شوية اللي هو n-1. n-1 هنا يعني معناها multiplicative inverse. خد بالك في المالتيبليكاتيف inverse بناخد الدينومينيتور up وداون. إنما بقية الستبس عادية وبس بنشقلب في الآخر بس. يعني أول حاجة هنعمل فاكتورايزيشن عادي زي ما كنا بنعمل. يعني هنا ممكن ناخد x كمان فاكتور يبقى فاضل جوه x باور 2 بلس 3x بلس 2 اوفر برضه ممكن ناخد x كمان فاكتور يفضل x بلس 2. في تاني فاكتورايزيشن فوق اللي هو x يبقى هنا x بلس 1 وهنا x بلس 2 وهنا x تايمز x بلس 2. هي انا بعد ما عملت سمبليفاينج الستيب بقى المهمه جدا في الدومين بتاع n-1 دومين of n-1 اللي هو multiplicative inverse up و down. يعني r minus 0 negative 2 0 وانا كتبته مره negative 1 وبعدين negative 2 يعني هنا وهنا كمان. بعد كده ال n-1 نفسه اللي هو المالتيبليكاتيف inverse بنشقلب ده. يعني ايه؟ نعمله فلاب. يعني يبقى x times x plus 2 over x times x plus 1 times x plus 2. نكنسل x plus 2 مع x plus 2 و x مع x يبقى فاضل 1 over x plus 2. طالب مني هنا حاجه كمان بيقول لك find n-1 of negative 2. قلنا قبل ما نجيبها انت المفروض انت تعوض هنا عن الاكس بنيجاتيف 2 بس في حكايه لازم تبص هنا الاول. لو هو مش موجود لو هو موجود في النمبرز دي اللي انت شايلها من الار يبقى الاجابه على طول من غير ما تفكر تبقى undefined. هنا بقى يقول لي prove that n1 equals n2. هو انتوا الصفحه ظاهره قدامكم ولا لا الاول؟ ظاهرة. دي كده اللي هي فيها n1 و n2 وفي x. تمام. بيقول لي هنا prove that ان هم equals بعض يبقى n1 of x نعمل simplifying عادي يبقى هنا x minus 1 وهنا x power 2 plus x plus 1. تحت هنا ناخد x كمان فاكتور يبقى فاضل x power 2 plus x plus 1. كده انا خلصت بس we have to take domain عندي هيبقى r minus 0. كنسل اللي شبه بعضه اللي هو دوت يبقى x minus 1 over x. ده n1 of x. n2 of x برضه هنعمل simplifying اللي فوق مفيش فيه مشكلة لأن مش هينفع نعمل simplifying. وعلى فكرة x power 2 plus مش بتتفاكتور. اللي تحت ممكن ناخد x كمان فاكتور يبقى فاضل x power 2 plus 1. دومين عندي هيبقى r minus 0 برضه. ممكن نكنسل ده مع ده يبقى x minus 1 over x. ده n2 of x. طيب ده زي ده بالظبط والدومين زي الدومين يبقى كده n1 equals n2. طيب لو هو حاجه فيهم مختلفه يعني الدومين مش زي بعض او هما مش في السمبلست فورم مش زي بعض يبقى they are not equal. يبقى they are not equal يعني n1 not equals n2 ما عدا بقى لو قال لي find in common domain زي المساله اللي انا هكتبها لحضرتك دلوقتي. يقول لي مثلا prove that ان هما equals بعض بس in common domain. طيب اعمل ايه؟ بصوا ركزوا معايا كده نفس الستبس عادي خالص يعني هنا n1 of x هيبقى equals ناخد x كمان فاكتور يبقى فاضل لا سوري دي مش هتتفكر اصلا. يعني n1 of x هيبقى equals x power 2 plus 3x plus 9. denominator عندي براكتين x minus 3 و x power 2 plus 3x plus 9
الدومين هيبقى r minus 3. هتكنسل ده مع ده، يبقى n 1 of x equals 1 over x minus 3. هنا n 2 of x هيبقى equals هناخد x كمان فاكتور يبقى فاضل x plus 3، وهنا ناخد x كمان فاكتور يبقى x power 2 minus 9. يبقى هنا x times x plus 3، لسه في فاكتورايزيشن هنا تاني، يبقى براكتين واحد x plus 3 والتاني x minus 3. الدومين عندي يبقى r minus 0 3 negative 3. نكنسل ده مع ده والاكس مع الاكس برضه، يبقى كده n2 of x equals 1 over x minus 3. عشان هو قال لي in common domain يبقى كده n1 of x هو نفسه n2 of x بس الدومين مختلف. المفروض ان هم not equal، بس في المساله زي دي هتكتب كده n1 of x equals n2 of x in common domain، والكومن دومين بتاع حضرتك اللي هو يبقى r minus تجمع لي ده كله اللي هو 3 0 and negative 3. آخر مسألة بيقول لي if the set of zeros of function f of x equals ax power 2 plus bx plus 15 is 3 و 5. نشيل x ونحط مكانها 3 يبقى ونعمل انها equal 0، يعني a times 3 power 2 plus b times 3 plus 15 equals 0. يعني 9a plus 3b ونودي 15 ناحية التانية يبقى equals negative 15. We can divide it by 3، يعني 3a plus b equals negative 5. دي كده equation 1. وبعد كده نعوض برضه ب 5 هنا، هتبقى a times 5 power 2 plus b times 5 plus 15 برضه equals 0. يبقى 25a plus 5b equals negative 15. We can divide it by 5. يبقى 5a plus b equals negative 15 divided 5 يعني negative 3. دي كده equation 2. ممكن نحل الاثنين دول مع بعض، يعني نعمل negative 1 مثلا، يبقى 3a negative 3a sorry minus b equals negative 1 times negative 5 تبقى 5. هكتب دي تحتها عشان هنعملهم مع بعض، يعني هي 5a plus b equals negative 3 عشان اعمل لهم adding. لما اجي اعمل adding يبقى هنا 2a cancel equals 2. يبقى كده a equals 2 divided 2 يعني 1. نعوض بقى في 1 او 2 او 3، خليها في 2 افضل. 5a يعني 5 times 1 plus b equals negative 3، يعني 5 plus b equals negative 3. يبقى b equal negative 3 minus 5 يعني negative 8. يبقى كده a equals 1 and b equals negative 8. كده أنا خلصت إن شاء الله.